كتير من المربين كيبداو الحماس ولكن كيسقطوا في اخطاء بسيطه وكتخسرهم المشروع كامل. باش ما تكونش منهم ركز معايا مزيان. الخطا الاول البدايه بعدد كبير بلا تجربه. ما تبداش ب100 دجاجه، بدا ب10 وتعلم ومن بعد كبر شويه بشويه. الخطا الثاني الاهمال في النظافه والرطوبه. الفرشه المبلله والوسخ كيجلبوا الامراض والطفيليات بسرعه. الخطا الثالث سوء التغذيه. الخبز بوحدو ماشي اكل متوازن. الدجاج خاصو بروتين، كالسيوم وحبوب متنوعه. الخطا الرابع الخلط بين السلالات بلا هدف. ماشي اي خلط يعطي نتيجه، خاصك تعرف شنو بغيتي، بيض، لحم ولا جيل قوي. 5 الخطا الخامس قله الملاحظه. المربي الناجح كيعرف كل دجاجه كيفاش كتاكل وكتحرك باش يكتشف المرض قبل ما ينتشر. تذكر اللي كيتعلم من اخطائه كيتقدم، ولكن اللي كيتعلم من اخطاء غيره كيربح الوقت والفلوس. وما تنساوش تتابعوني، لان في المره الجايه غادي نهضروا على اسرار نجاح التربيه داخل عنابر مغلقه.